دونك قلنا على ان هذه كتسمى لا شالور لاتونت. لا شالور لاتونت، هاد لا شالور لاتونت هي l'énergie. Donc par définition c'est l'énergie nécessaire qu'on doit fournir ou là les radis et fournir le système. يعني اللي خصو ياخذ ولا اللي خصو يعطي. Donc l'énergie nécessaire pour passer باش ندوزو pour passer de l'état de la phase alpha à la phase bêta. Donc هذه هي لا ديفينيسيون ديال هاد لا شالور لاتونت هذا. ça veut dire هي الطاقة اللي خاصو ياخذ لو سيستيم باش يدوز من لا فاز الفا لا فاز بيتا. ناخذ دي زيكزامبل. هذا غير رابيل اون ديجا في سا. دونك مثلا ناخذ لا شالور لاتونت مناش من ليكيد الغاز. لا شالور لاتونت من ليكيد غاز كيتسمى لا شالور لاتونت دو فابوريزاسيون. دونك هاد لا شالور لاتونت دو فابوريزاسيون هو شحال؟ سي لا تمبيراتور فوا في ديال الغاز، يعني الفوليوم اللي غيولي فيه، ناقص في ديال ليكيد الفوليوم اللي كان فيه، dérivé de la pression de saturation par rapport au temps. Donc la pression PS qui est pression de saturation. Pression de saturation. Voilà, donc parmi les choses qui sont très importantes, comment se fait un changement de phase. Voilà, de la pression de saturation, c'est quoi? Donc la pression en fonction du volume. Si je prends le diagramme de Clapeyron pour un gaz réel, donc on a 100% gaz, déjà on a 100% liquide, donc on a vapeur sèche, on a vapeur humide. Donc le point il a le volume الاسقاط ديال الفوليوم هنا مع البريسيون نقولوا على انه راه في 100% غاز. هنا ايميت ça veut dire gaz plus liquide, c'est un mélange. هنا 100% liquide. دونك هنايا ناخذ مثلا هاد لاكوب هذا. هاد لاكوب فيه دو بوين مهمين هما هادو. دونك الا طحنا في هاد البوين غنقولوا 100% غاز، ولا طحنا في هاد البوين غنقولوا 100% liquide. دونك هنا كاين ميلونج. الوغ هاد لو باساج من هاد البوين هاد البوين، ولا من العكس ناخدو من هاد البوين لهاد البوين. دونك من ليكيد لغاز اش كتوقع ليا هنا؟ فابوريزاسيون. فابوريزاسيون شو؟ دونك لو سيستيم حتى كيوصل هنا عاد كتوقع ليه لا فابوريزاسيون. صافي دير هنا ليكيد 100% ليكيد غادي وكيتحول ليا لاش الغاز. ملي كيولي 100% غاز ديك الساعه كيولي تفابوريزا. الوغ سي لا ميم شوز ايسي. الا خدينا هنايا العكس، من الغاز ليكيد كتسمى ليكيفاكسيون. ليكيفاكسيون سي بون. دونك الوغ باش ان لو سيستيم ديالنا، دونك هنايا هادشي هذا كيوقع ليا ا بريسيون كونستونت كتسمى لا بريسيون دو ساتوراسيون. دونك هاد لو شونجمون دو فاز سوا من هاد البوان لهاد البوان اللي هي الفابوريزاسيون، او من هاد البوان لهاد البوان اللي هي ليكيفاكسيون، سو في ا بريسيون كونستونت، ce qu'on appelle la pression de saturation. Donc l'objectif c'est quoi? C'est de chercher quelle est l'énergie nécessaire pour passer de l'état à l'état. Donc من liquide le gaz qui تسمى la chaleur latente de vaporisation هو l'énergie الكامنة الطاقة اللي خاصو ياخد باش يدوز ليا مناش من liquide le gaz كتسمى la chaleur latente de vaporisation. soit نحسبو H ديال الغاز يعني لونتالبي اللي غيولي فيها ناقص لونتالبي اللي غادي كان فيها، سوا نحسبوها بلا رولاسيون دو كلابيرون اللي هي لا تمبيراتور، الفوليوم اللي غيولي فيه هو في ديال الغاز ناقص في ديال ليكيد، وغنديرها في لا ديريفي دو لا بريسيون دو ساتوراسيون بارابور ا لا تمبيراتور. Donc c'est bon. Donc ici c'est pour cela ici donc هاد البوان هادي هي الفوليوم ديال الليكيد. اتونسيون حتى جات مع الليكيد، وهاد البوان هادي الاسقاط ديالها غيعطيني الفوليوم ديال الغاز اللي كاينين هنايا. لا بريسيون دو ساتوراسيون عطيتو ليكم، ولا تمبيراتور لا باينه هي هادي، حتى هادشي كيوقع ليا سو في ا تمبيراتور كونستون. دونك فوالا حنا دابا حاولنا نعطيو واحد بتيت ريزومي على لو كور ديال شونجمون ديتا دان كور بير، وشنا هو ليسونسيال عندنا من هاد لو شونجمون ديتا،
وشنو هما الحوايج اللي خصنا نكونوا عارفينهم وخاصنا نكونوا مامنين بهم. الوغ جيسبيغ ان الفكره تكون واضحه. دابا غندوزو لابليكاسيون ديال هادشي هذا باش تعرفوا كيفاش كيتابليكا. انتما فهمتوا الكل، مي لابليكاسيون سي اوتر شوز. دونك لابليكاسيون هو ليكزارسيس اللي صيفط لكم دابا في الجروب واتساب. قالوا كسيدي un cylindre muni d'un piston susceptible de se déplacer sans frottement contient une mont de vapeur d'eau à l'état surchauffé. عطاك واحد لو سيلندر ياك، وقال لك هذاك لو سيلندر فيه واحد لو بيستون، وهذاك لو بيستون كيديبلاصا ليا ساشون كو لداخل الانتيريور كاين لو فابور دونك كاين لو ولكن في ليتا فابور، يعني هذا الهواء باردون الماء، ولكن ماشي في الماء عادي، الماء فابور. دونك هذا ايتا فابور 100%. Les parois du cylindre sont conductrices d'énergie chaleur et sont placées dans un bain thermostat dont on peut régler la température. Ça veut dire que la température de l'aide, on peut régler le système. La vapeur d'eau pourra être assimilée à un gaz parfait jusqu'à l'état de saturation. Donc, le vapeur d'eau, c'est un gaz parfait. C'est un gaz parfait, tout simplement. Alors, c'est un gaz parfait. La température étant maintenue T0 constante. Donc, la température initiale 300 Kelvin. L'essentiel, ouais, phrase DGI. On comprime. On va comprimer le vapeur d'eau de manière réversible et isotherme. Donc, réversible, isotherme, ça veut dire la température reste constante. Du volume V0. Du volume V0, يعني الفوليوم initial اللي بدينا به هو 3 متر كيب عطاو لينا. او فوليوم V1 يعني من V0 غنبقاو غاديين V1. دونك غادي تتبعوا معايا. غنكومبريمي حتى نوصل لواحد الفوليوم V1. حتى نوصل لواحد الفوليوم V1. كتساوي ليا 0,63 متر كيب. بيان سور ا température constante. T0 كتساوي ليا 300 Kelvin. Donc la vapeur se trouve alors partiellement liquéfiée. قال لك هاد لا vapeur d'eau في هاد الفوليوم غيكون partiellement liquéfié. Même là, partiellement liquéfié, il n'y a pas 100% gaz fait le volume V1. Donc, il y a un mélange, mais le gaz ou le liquide, d'après l'énoncé de l'exercice. Donc, je vais vous dire, il y a un comprimé qui est V1, مزيان. La température مزيان, vous êtes partiellement liquéfié. Partiellement, ça veut dire شوية, liquéfié, ça veut dire qu'il y a le mot liquide. يعني راه شويه منه غيولي ليكيد. سي بون حتى الحاجه باش كنكومبريميوها كتولي ليكيد، مي حنا ما غيوليش ليكيد 100% بارسيالمون. دونك غيبقاو لي بارتيكول اللي بالزرق هما ديال الغاز واللي بالاحمر هما ديال الليكيد. سي بون شباب. دونك هنا ليكيد و بلوس غاز. دونك هنا سي ان ميلونج. هادشي كامل كنقولوا على عندنا واحد الغاز كي ايميد. غاز ايميد ça veut dire غاز مخلط ما بين الليكيد وما بين الفابور. دونك هادو هما المعلومات اللي عطاوني على ليكزارسيس. ندوزو لا بروميير كيسيون. دونك لا بروميير كيسيون قال لك كالكولي لا فوليوم le volume V seconde où apparaît la première gouttelette de liquide. بغاو واحد الفوليوم في سكوند اللي هاد الفوليوم في سكوند فيه اول نقطه ليكيد غتبدا تبان ليا. دابا الفوليوم في 1 بزاف ديال النقط ديال الليكيد، مي بغينا في سكوند اللي غتبان ليا فيه اول نقطه ليكيد. تبعوا معايا، انا غنحاول نشيماتيزي لكم داكشي و او ميم طون ندير لكم داكشي في لو دياغرام دوك لا